لا تقربي لهون أبداً، إذا بتقربي على غرض من الأغراض رح أعاقبك عقوبة كبيرة. 10. شو تخبيتوا ولا لسه؟ يلا لشوف هلأ زقفوا. لك ليش هيك صار؟ شو هذا اللي عملتيه؟ أنا ما قلت لكم تلعبوا برا؟ ليش اجيتوا لعنا؟ ما بيصير هيك، نزعوا لنا كل شيء اشتغلناه. ولك انتي نزعتي كل شيء.